يتواصل الجدل داخل الأوساط الكروية الفرنسية بشأن الرواتب المرتفعة الذي يتقاضاها نجوم الدوري، خاصة داخل النادي باريس سان جيرمان الذي يتمتع بقوة مالية ضخمة جعلته في طليعة الأندية الأوروبية من حيث الإنفاق على اللاعبين. ويبرر مسؤول الفريق الباريسي هذه الرواتب الخيالية بالهيمنة المحلية التي يفرضها النادي منذ سنوات، بالمردودية الذي حققها على الصعيد القاري، مما يجعل من الاستثمار الرياضي مدخلا لتعظيم الأرباح وتعزيز التنافسية. ويعتمد هيكل الأجور في الفريق على الأداء الفردي والتأثير داخل رقعة الميدان، ما ساهم في اتساع الفجوة بين رواتب نجوم الصف الأول وباقي اللاعبين بشكل أصبح مادة دسمة للنقاش الإعلامي والجماهيري. وقد تمكن الدولي المغربي أشرف حكيمي من ترسيخ مكانته كأحد أعمدة النادي فنيا وماليا بفضل مستواه الثابت وذكائه في التمركز الدفاعي والهجومي، إلى جانب مساهمته الحاسمة في المباريات الحاسمة، ما جعل غيابه عن التشكيلة يؤثر بشكل ملحوظ عن أداء الفريق. وأفادت صحيفة الباريزيان الفرنسية أن حكيمي يحتل حاليا المرتبة الثالثة في لائحة أجور الفريق براتب شهري يبلغ حوالي 1.1 مليون يورو، خلف كل من البرازيلي ماركينيوس الذي يتقاضى ما يقارب 1.13 مليون يورو، والفرنسي عثمان ديمبيلي الذي يتصدر القائمة ب 1.56 مليون يورو شهريا. كما أشارت التقارير ذاتها إلى أن لوكاس هرنانديز يأتي رابعا براتب يقارب مليون يورو، بينما يحصل كل من فيتينيا وإمري على 950 ألف يورو تقريبا، في حين تقل أجور غفارا ونونو مينديش عن هذا الرقم بقليل. ويتقاضى لاعبون آخرون مثل دوي وبرادلي باركولا ولوكاس تشوفالي حوالي 500 ألف يورو، فيما يعد الحارس الروسي صافونوف الأقل أجرا داخل الفريق براتب لا يتجاوز 250 ألف يورو شهريا. ورغم الفوارق الكبيرة داخل الفريق، فإنها تعكس التفاوتات الصارخة بين عوائد لاعبي كرة القدم المحترفين وبين متوسط دخل المواطن الفرنسي العادي الذي لا يتجاوز 2730 يورو شهريا وفق آخر إحصائيات رسمية. أشكركم على حسن المتابعة، في فيديو قادم بإذن الله.